كاع العالم يحكي على المرجان وبعض les produits algériens اللي راهم واصلين للعالمية وهم مخلوعين في المنتوج الجزائري. انا السيمانة الاولى اللي وصلت الجزائر اكتشفت واحد ال produit غادي نهضر لكم عليه، درت عليه فيديو وحشمت باش نحطه باش ما تقولوش موحا يدير ال publicité منا وملهيه. انا كي وصلت لدار الشوابي الله يرحمهم ويوسع عليهم، كيما على بالكم الدار كانت مبلعه في عام، la hotte نتاع الكوزينة كانت مدقلصه مزيته، وزادت شربت كاع هذيك الغبرة جات فوق la hotte، ما عرفتش كيفاش نقيها. رحت للحانوت سقسيت واحد المراة، قلت لها الحاجة خاصني produit dégraissant، قالت لي دي هذا ما تندمش عليه. اما لي هذا ال produit dégraissant في العالم باسره ما كانش كيفاه، يدير même pas 30 mille. كيما راكم تشوفوا الفيديو ما قصيتهش، يعني راني دايرة direct، درت تشي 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 تشي، هيا لا كيما راكم تشوفوا la hotte كي ولات، la graisse راحت والزيت راح. شوفوا هنايا فوت غير هكا بالطرف هذاك المشمخ بالماء، والله العظيم الا ولات جديدة. نقيتها في même pas 5 minutes. وهذه الحديدة تاع الغاز درت لها تشي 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 غير بالكتانه كيما راكم تشوفوا. وهاد les produits من بكري كاينين في الجزائر. واش هي الحاجة اللي وصلتهم للعالمية؟ هي القانون اللي قال لك ممنوع تجيب السلعة من الخارج، يعني consommer منتوج بلادك. ولاو الجزائريين يكونسوموا منتوج بلادهم، ولاو يشوفوا انه يضاهي منتوجات الخارج. نعرف نهضر شوية.